كتبان عليه الشعف عينيا. من بعد ما فطرنا وشربنا كويسات، فطرنا بحريشه، غادي نمشيو نصوتو. راح نقول ليه فطرنا البرادتين وحرشه مرفوسه. انا تلفت البطاقة الوطنية، ها البطاقة ديال الناخب ما عرفتهاش فين غبرتها، غادي غير ب la carte d'identité. جينا مع 12 كان خاوي كيصفر، دابا كاين الناس. كاين شوية ديال الناس كنحسبو كلشي ومن بعد عاد كنختار. c'est bon نخرج نعطيها لهم. ديروها بحال هكا باش ما تخليوهاش محلولة، واخا ما تلصقوهاش ديروها بحال هكا. voilà صوت وخرجت. انا قلت لكم كنهزهم كاملين، كنبغي نكون discrète، كنهز منهم وحده وحده وكنصوت، ماشي شغلهم زعما. كاين اللي كيجي يهز direct هذيك اللي باغي يصوت عليها، انا كنبغي نبقى discrète، كنهز وحده من وحده، كندخل كندير داكشي اللي بغيت وبسلامه بسلامه. نفكركم باللي اليوم الحد، اليوم الانتخابات التشريعية في فرنسا، واجب وطني وواجب على وليداتكم. بما انك كتسمعي هذا الفيديو كتفهمي شنو كنقول، اذا انت واحد la communauté اللي نوعا ما مستهدفه ما عندش وحدين، فعلى داك الشيء واجب عليك حتى على وليداتك انك تمشي تصوتي باش ما تخليش واحد الحزب اللي ممكن يبلوكي ولادك في مستقبلهم، واخا المستقبل ديال الله، ولكن ممكن يطلع شي حزب اللي ما يخليش ولدك يخدم شي خدمة ويكون تمييز ما بين فرنسي وفرنسي على الاصول ديال الفرنسي الثاني. انت فاهمه شنو باغية نقول؟ كتعرفوا بلي كاينين بعض الاحزاب اللي ما باغيينش اللي عندهم double nationalité اولا les binationaux باش انهم يخدموا في المواقع اللي كيقولوا عليها. كاين واحد النموذج ديال الناس اللي تا هما كيفهموني شنو كنقول، كيمشيو يصوتوا على اليمين المتطرف. هاد المرة اليمين المتطرف ما خلالهم فين يقولوا، لانه استهدفهم حتى هما برقم واحد وقال لهم الا كنتو عندكم double nationalité bien sûr افريقية، ما كيهضرش على اللي عنده الاسبانية والايطاليه زائد الفرنسية، كيهضر على اللي عنده جنسية مثلا مغربية اولا جزائرية اولا تونسية زائد الفرنسية، فماشي من حقه انه يخدم خدمة في موقع حساس. اليوم حساس غادي يقول لك معلم، والدليل انهم هاجموا نجاة فالود بالقاسم وقالوا ما كانش خاصها تكون وزيره التعليم لانها عندها جنسية مزدوجة. فإلا كنتو باغيين هاد الناس يطلعوا نتوما بضميركم كما كنقول ديما، ما تنساوش تمشيو تصوتوا ضروري. اللي عنده الجنسية الفرنسية واللي مسجل اللوائح الانتخابية ما ينساش اليوم الحد يمشي يصوت. كان ضروري ما نحط لكم فيديو هنايا في يوتيوب باش نفكركم بتصويت الناس اللي مازال ما مشاوش يصوتوا. سمحوا لي ما قدرتش نصور لكم هكا فيديو نيشان. وكذلك اليوم هو اخر نهار 20 fois sans frais في Thermomix. الا كنتو intéressés تواصلوا معايا في الرقم اللي غنخليه لكم من بعد 10 ديال الليل او لا 21 كاع، راه c'est trop tard ما يبقاش العرض. اليوم الحد 30 جوان كما قلت لكم جيت نفكركم باش تمشيو تصوتوا لانه جد جد مهم الى ماشي ليكم لوليداتكم والمستقبل ديالهم في فرنسا، بما انكم اختاريتوا فرنسا كدولة باش تستقروا فيها ويقراو فيها ويكبروا فيها، باش ما تحرموهمش وانهم شي نهار ما يقدروش ياخذوا مناصب. كما قلت لكم الى اليوم ما يخليوكش وزيره التعليم، غدا ما يخليوكش تولي معلمه وهكذا. هنا كما كتشوفوا كنت قشرت البطاطا في Thermomix باش كنت غادي ندير بها واحد le gratin. هنا غسلتها من بعد ما قشرتها في ال Thermomix، كنقدروا كذلك نقطعوها. فالمهم هو راه كيعوض اكثر من 28 électroménager، كتجمعوا كلشي من الكوزينة ديالكم كتخليوه غير هو sur le plan de travail. راه كيتباع ب 1499 اورو بطبيعة الحال. الا شريتوه ب 20 fois sans frais كتشروه غير ب 74.95 سنتيم في الشهر. وحاليا كاين معاه واحد العرض 250 اورو bon d'achat تشرو بها شي حاجة. sinon الا كنتو غتشريوه sur 1 2 ولا 3 fois تقدروا تشريوه اي شهر بغيتو، ماشي ضروري دابا. 3 fois دائما sans frais ودائما كاينه. هنا كذلك سلقت فيه les pâtes، كنت كنسلق les pâtes، كنت كنوري البنات. سمحوا لي جمعتكم غير les stories ديالي من انستغرام، كذلك الا بغيتو تدخلوا عندي الانستغرام مرحبا بكم. فالمهم هادشي اللي كاين. الموضوع الرئيسي ديالي هنايا في هذا الفيديو هذا اكيد هو الانتخابات والتصويت، التصويت اللي كيحكم بزاف ديال الامور. وما تنساوش بان كاين الحزب اللي قال لكم من غادي يوصل الى وصل الحكم الرئاسة في 2027 غادي يمنع الحجاب. هذا الفيديو هذا بالذات للناس اللي كيصوتوا على ال Rassemblement national وهما عرب، يعني كيفهموني انا شنو كنقول. بما انك كتفهميني يعني انت راكي منا كما كيقول هذاك، بما انك كتفهميني انا ماشي زعما جاي نستعطفكم ولا نطلبكم انكم non، ولكن نتوما اللي غادي تكونوا خاسرين ماشي حنايا. حنا على الاقل ما غاديش نصوتوا على ناس يعني عندهم عنصرية مباشره. كاين اللي عنصري ولكن من تحت لتحت، اما هاد الناس كيقول لك انا الا وصلت للحكم في 2027 النساء ما غاديش يديروا الحجاب في الاماكن العامة. انا يعني في الاماكن العامة، يعني في الزنقه، يعني ما بقاتش الحرية. دابا حنا عارفين باللي هنايا في فرنسا يعني في ال public في الخدمة ما كنديروهش، ولكن باش ما ديريهش في الزنقة هذه حاجة اخرى. كيقول لك الا انا رجعت وربحت في الانتخابات التشريعية اي واحد زاد في فرنسا ما عندوش الحق في ال droit de sol. علاش كاين؟ علاش الاسبان على عام كيعطيو droit de sol؟ déjà هنا حتى كيدير 13 عام وبغاو يحيدوا الحق. في الاسبان مثلا مي كيدير عام عنده الحق في ال droit de sol. الناس اللي ما كيعرفوش انا ولادي راه عيد زادوا في الاسبان خرجت لهم الجنسيه، مع انني انا وباهم واحد فينا ما عنده الجنسيه. كمل عام دفعناها له، ما جاو يكملوا 6 شهور 7 حتى كانت خرجت لهم، فهمتوا؟ كذلك كيقول لك الا وصلنا للحكم راه ما غاديش نخليوهم يديو اماكن حساسة. غير كيقولوا حساسة، غدا قلت لك غادي تلقاو ابسط وظيفة شي حاجة سميتها fonctionnaire، واخا دوزي شفاف في مدرسه وانت fonctionnaire ما غاديش يخليوك. فهمتوا شنو علاش كنقول لكم الخطورة هذا الموقف؟ لكم الهضرة البنات. هنا كنت كندير واحد la tarte sans cuisson كذلك 100% Thermomix. علاش كنوريكم Thermomix؟ اولا حيت الخدمة ديالي، فما كنبغيكمش يعني انكم تبدلوا لي. انا كندير جميع المدن الفرنسيه، فيما كنتي واصله كيجيبوه لك حتى للدار. قلت لكم يعني حنا راه ماشي زعما يقدر انت دابا عندك الجنسية ما غاديش تاثري ولا، ولكن من بعد شوفي القدام، كنقولها شوفي القدام. بالنسبة لدوك اللي كيكتبوا لي تحت في التعاليق انا غادي نفوتي على Le Pen، يعني كيسحاب لهم كتستفزونا ولا كتخلعونا. راه ما كتخلعونا ما كتستفزونا، لان الناس اللي كما كنقولوا حنا كاع الا خلاتو درات شي واحد غياخذ القرار انه يرجع لبلادو ووصلت على النبي صافي، كيقول لك ولا يمشي لدولة اخرى بما انه عنده جنسية فرنسية، يمشي لسويسرا، يمشي فين ما بغا، يمشي فين ما بغا، يرجع كاع لاسبان، يمشي لطاليان، يمشي فين ما بغا. ولكن نتوما بما انكم متشبتين بهاد البلاد، لان اللي متشبت بال Rassemblement national نتوما متشبتين اكثر منا بهاد البلاد، يعني متشبتين غير حنا متشبتين بها كحب، بغينا هاد البلاد جينا لها عن قناعة، وانتوما ككره، لان هذاك انا كنشوفوا انه كره، لانكم كتكونوا ضد الاصل ديالكم، ضد واحد البلاد جيتو منها. لانكم نتوما ملي كتصوتوا le Front national اولا ال Rassemblement national ماشي حيتاش مقتنعين بهم، كلهم كنسمعوكم في التلفازه، كنسمعوكم في التيك توك ديالكم، كنسمعوكم في القنوات ديالكم. انا دخلت لشي وحدين وسمعت لهم كيقولوا هكا، كيقولوا عينا من المهاجرين طلعوا لنا في راسنا. يعني انت حاسد خوك وحاسد ولد عمك وحاسد بنت خالتك انها جات لفرنسا وانها ممكن تبعك شي نهار لفرنسا. هذا هو اللي كاين. نتوما كتصوتوا بحقد، ما كتصوتوش لصالح هاد البلاد، نتوما كتكرهوا هاد البلاد، لان اللي كيبغي هاد البلاد خصو يصوت للصالح ديالها ماشي للأسوأ. وحتى واحد ما عنده مصلحة في التمييز. انت فرنساوي d'origine دوز لهنا، انت فرنساوي ماشي d'origine binationaux non، انت ماشي فرنساوي d'origine، ما نعطيوكش هاد المهام هذا. انت فرنساوي عاد كي وليت فرنساوي ولا عندك جنسية اخرى، لا لا، انت دوز تخدم هاد المهام هادي، ال prestige وال luxe والمناصب الزوينة نخليوها لراسنا، فهمتوا؟ هادشي اللي غادي يوقع، اكيد اكيد حتى واحد فيكم ما غادي يبغي هادشي يوقع. انا داكشي اعيد واكرر، حنا كنتمناو باش الناس تكون مسؤولة في التصويت ديالها، تكون مسؤولة في اتخاذ القرار، تصوت بضمير وصافي، تصوت بضمير. انا ما غاديش نقول لكم هنا على من تصوتوا، ولكن نقول لكم على من ما تصوتوش، على من ما تصوتيش، على واحد غادي يجي يحرمك من حقوقك انت وولادك من بعد وولاد ولادك من بعد. واخا غير واحد الفترة، الا حكموا غير 4 سنين ولا 8 سنين ولا 12 عام ولا راه بزاف، فهمتوا؟ فهاد الناس هادو le dialogue ديالهم ما تبدلش. ما كرهناش كنعطيناهم فرصه، ولكن راه le dialogue ديالهم ما تبدلش. على العموم مع 7 د العشيه، مور مع ديك 8، غادي يبداو يبانوا النتائج وغادي يبان كل شيء. مشكل هاد الايام كلها ديال الانتخابات كنا كنسمعوا كما كنقولوا du n'importe quoi. حتى مسؤولين كبار سمعناهم كيقولوا التخربيق، سمعناهم كيقولوا شي حوايج ما خصهاش تتقال، سمعنا شي حوايج ما خصناش نسمعوها. يعني فعلى داك الشيء كما كنقول انا كنعاود، خص التصويت يكون بضمير وبمسؤوليه، والواحد يشوف المستقبل البعيد، ما يشوفش غير حدا رجليه، وما يصوتش بالسم، ما يصوتش حيت هو مسموم، حيت ما باغيش العرب يجيو ولا ما باغيش شي حاجه، لان هادشي راه ضد الافارقة وصافي، الافارقة المسلمين والافارقه تحت الصحراء، هادشي اللي ضدو. راه مع احتراماتي الى مغربي عنده جنسية اسبانية راه ما غيتاثرش، ولكن مغربي عنده الجنسية الفرنسية زائد المغربية هو اللي غادي يتاثر. اما المغربي اللي اصلا عنده الجنسية الاسبانية زائد الفرنسية راه ما عنده فاش يتاثر. يعني بغيت نقول لكم راه ما غتستافدوا والو، راه العرب ما غاديش يقطعوا رجل من اوروبا، ما يقطعوش رجل من فرنسا. على داكشي اخر مرة غادي نقول لكم الواحد يمشي يصوت الا مسجل في اللوائح الانتخابيه، ما مسجلينش تسجلوا، بقاو تسجلوا، ما تخليوش هادشي للصدفه ولا حتى لاخر لحظه. تسجلوا في اللوائح الانتخابيه، بقاو تمشيو تصوتوا، الا ما صوتوش اليوم المرة الجاية خصكم تصوتوا. وهادشي اللي كاين، وكنتمنى باش الواحد ما يبقاش يعجز على التصويت، لان سنين وسنين كانوا الناس ما كيصوتوش، واليوم يمشيو بغاو يصوتوا لقاو راسهم ما مسجلينش في اللوائح، يا اما رحلوا ما بدلوش l'adresse ديالهم، كل واحد وعلاش ما قدرش يصوت. هذا خطا بصراحة، ولكن المهم كنتمناو باش يكون خير من 8 د العشيه. اكيد ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو على جميع المستجدات. تهلاو لي فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.